بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وولد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يراه أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ولا أقطعهم العقبات وما أدراك ما العقبى فك رقبة أو أطعام في اليوم ذي المسغبة يتامى ذا مقربة أو مسكينا ذا المتربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم.